من كنت صغيرة بعمر 5 سنوات كانت أمي تقعدني يمها وقت الصلاة حتى أتعلم، وكانت تعلمني الآيات القصيرة بالقرآن الكريم، وحتى من أطلع وياها كانت حريصة أتعلمني ألبس الربطة والعباية. وهسه صار عمري 9 سنوات وإجا وقت تكليف الشرعي، صرحتي جداً كبيرة وأمي تلبسني بيدها تاج العفة الحجاب حتى أكون وردة من الورود الفاطمية. حجابي قوتي، فرحة لأمي وأبي، أحب حجابي، بحجابي أقيم صلاتي، تكليفي رحلة عبادة، أهدي فرحة تكليفي إلى الإمام المهدي، حجابي هدية إلى الإمام المهدي. ربيع العمر يطرق الأبواب لهؤلاء التلميذات اللواتي شارفت أعمارهن على 9 سنوات، وبذور الخير فيهن تنبت نباتاً صالحاً مثمراً. الوقت قد حان لتلون البراعم النقية صفحات الحياة بأجمل ألوان الحياء والعفة الفاطمية، متخذة من نور البتول هداية لها. جاءت فكرة انطلاق مشروع الورود الفاطمية بهدف إشعار الفتيات بأهمية هذه المرحلة الانتقالية وتعريفهن بمسؤولياتهن وواجباتهن الشرعية والتقيد بالأحكام السماوية التي تتوزع بين علاقة المكلفة بربها عز وجل المترجمة بالصلاة والأعمال العبادية الأخرى وبين علاقتها الشرعية بالمجتمع. يستمر العمل بهذا المشروع لشهرين متواصلين. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وربما مردي رب العالمين. نعم. واحد يا صلاة العشاء شو تقولوا له؟ أربعة. صلاة المغرب ثلاثة. ميسر تقول 7 ركعات. يا صلاة المغرب فريضة وحدي، صلاة العشاء فريضة وحدي. تعمل شعبة الخطابة الحسينية النسوية في العتبة العباسية المقدسة كخلية نحل لإطلاق النسخة 5 من حفل سن التكليف الشرعي للفتيات الذي يعد الأول من نوعه على مستوى العراق. ويشمل حفل التكليف 3695 تلميذة موزعة على أكثر من 54 مدرسة في محافظة كربلاء المقدسة.
خرجت مستورة حيوا خطاها، زادها التحجيب تشريفا وجاها، أخذت من سورة الأحزاب حكما، لا تبرجنا فلبت من دعاها. حجابي هو امتداد لحجاب السيدة زينب عليها السلام، حجابي على رأسي يجعلني جميلة، حجابي احتراما لمرجعية الرشيدة، حجابي على رأسي يجعلني مثل الملكة بتاج العفة والوقار، حجاب سعادتي. تكليفي هو طاعة لأمر الله، حجابي يسترني ويجعلني قوية، حجابي هو مواساة لسيدتي رقية. زهور غرست في رياض الإسلام لتكون عطرا وسكنا، فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا، فأرقن بالبشر والنور مفتخرات بيوم بلوغهن سن التكليف بإطاعة فرائض الشريعة السمحاء واجتناب نواهيها. هؤلاء هن الورود الفاطميّة.